زين، شو محضر اليوم الفطورنا؟ والله احنا محضرين ان يعني الكم إيه. ان خبزه وتمرايه، خبز وتمرايه ومي والحمد لله. بعض مرات اذا ما صحنا والله ناكل خبز وملح. شكر لله، احنا ما نتعافى. يعني تذكرني بحياة امير المؤمنين علي بن ابي طالب. عليه السلام. تتخيل لك هذا المنظر؟ احنا طبعا عليه السلام، الله عليك يا ابا الحسن. احنا علي بن ابي طالب احنا علمنا على الصبر. احنا علمنا على الصبر. سلام الله عليك يا امير المؤمنين. انا امير المؤمنين ما كان هسه ياكل مثل احنا ما ناكل هسه من بقية الناس. يا علي. يا يفطر خبز وملح، او مثل يفطر خبز او لبن، ما يملك غير شيء. احنا ما نتعافى، نحمد الله ونشكره.